اليوم تلاميذ، الدرس تاعنا على التنمر في المجتمع. على التنمر استاذ؟ ايه، على التنمر. نعطيكم مثال، زميلكم عماد في الساحة يقولوا له راس البيضة. هذه اللي ما نبغيهاش. على راك الضحكي؟ ضحكتني. وجهك كيما المهرس. صح الفرطة انا au moins شعري رطب. شعرك رطب بصح وجهك حطب. شاكي باغية. شاي. استاذ، شفتني غير انا مثال وشوف واحد اخر. درتك انت مثال لانه انت مثال حي. استاذ، انا حي باين. خلاص اسكت، خليني نشرح الدرس. ça y est ça y est، شوف حمزة راسه مربع. خلينيش. او توفيق تسب شعره وصدره. يا شوف هم امثلة بزاف. لا لا استاذ، ماشي. خلاص ها اسكت ها بن عمي. اللي يقول الصح يرجع مش مليح. خلاص استاذ. لي زيد يتنمر على زميلو نحاوزو. نعطي لكم مثال واحد اخر، شوفوا الوجه تاع اسلام كيفاه داير. استاذ، تخسر في الهضرة على بالك اوليدي، ذا وجه ولا potager؟ وجهي potager استاذ، ça y est. نزيد لكم مثال واحد اخر. شكون؟ محمد، يا محمد.